قالوا لي هتاخد كام؟ قلت لهم 4000. قالوا لي احنا هنديك 5. الحدايه ما بتحدفش كتاكيت يا صديقي. يعني هي باينه، يعني في حاجات كده بتكون باينه من الاول، بس يعني حصل خير حصل خير حصل خير. هو النصاب اوريدي بيتعامل يا اما ان هو يطمعك في الحاجه نفسها ان انت بص ده انت هتاخد مبلغ كبير، او ان هو يلعب على الاحتياج بتاعك ان انت هتحتاج شغل، فاللي هو تعالى انا هوفر لك الشغل. هو بيلعب على حاجه في نفسك انت من جوه. مش عارف الناس دي بتاكل حقنا ازاي بجد والله. يعني ده شهر كامل، يعني مش بس بيضحك عليك في بروجكتايه، دي شركه بشهر كامل. هو المفروض ما يكونش عنده مشكله خالص من حته الفلوس، بالعكس لو هو باين ان هو مثلا يعني عنده بذخ ان هو يحول فلوس، واللي هو صباح الفل دي فلوس يعني عادي مفيش مشكله، ممكن يحول لك المبلغ كله بدل ما يحول لك ال 50%. بس حرص، يعني قلنا في حرص من النصاب. مفيش مصمم في الدنيا ديت الا وتعرض لعمليه نصب. انت كم مره اتنصب عليك؟ في الفيديو ده ان شاء الله هنستعرض معاكم عمليات نصب تعرض ليها مصممين حقيقيين اوريدي بعتوا لي على التليجرام بناء على الرساله اللي كنت سايبها في الشانل. يا شباب قولوا لنا حالات نصب تعرضتوا ليها علشان نعمل بيها حلقه توعيه. فعايزك سواء انت تعرضت لعمليه نصب او لسه ما تعرضتش ليها فتعرف الحالات اللي موجوده الشائعه، ولو انت اوريدي تعرضت لحاله نصب مش موجوده في الحلقه بتاعت النهارده انزل اكتبها في الكومنتات عشان تفيد غيرك. ولو انت بتتفرج عليا انزل اتفرج على الكومنتات وشوفها كلها وحاول تتعظ وتخلي بالك من الحاجات اللي زي كده. المهم عشان ما اطولش عليك عايزك تركز معايا جدا، كوبايه القهوه التمام ويلا بينا يا فنان. واول رساله جت لنا من حسام عصام وكاتب فيها بيقول بخصوص الفيديو التوعوي اكتر طريقه مستفزه ومنتشره هي من الشركات. بيبقى مكلمك ومتواصل معاك ومن قبل ما يحصل اي انترفيو يقول لك احنا محتاجين كام تصميم كده تاسك اختبار. طبعا كتير بيبقوا محتاجين شغل كتير وما عندهمش الخبره او المعرفه، فيعمل التاسك ويضيع مجهود كبير وفي الاخر يبعتوا للشركه وبعد كده يختفوا. اتكلم بخصوص الموضوع ده عشان منتشر جدا ومحتاجين وعي فعلا فيه. بصراحه يا حسام المشكله الكبيره هنا ان انت عملت كذا تاسك مش تاسك واحد. هو المفروض الاختبار ده اوريدي تاسك واحد والشركات المحترمه بتحاسبك عليه، فمش هيطلب منك مثلا ديزاينين 3 4 5 6. في ناس انا بجد بيوصل لي مشاكل بتحصل، في ناس بيطلب منهم بلان كامله. بلان ايه ده اختبار ازاي؟ انت كده طالب شغل حرفيا. فبرضه نركز في النقطه ديت ان انت لو جالك تاسك تيست ممكن تفرض عليه وتطلب منه انه هيكون فيه مقابل للتاسك ده سواء اتقبلت او اترفضت. تمام، دي نقطه مهمه وفي شركات محترمه بتعمل كده والله من نفسهم، وانا اوريدي قابلت شركات زي كده. الفكره بقى الثانيه والمهمه ان انت تتاكد اصلا الشركه دي موجوده ولا لا، الشركه ديت ليها وجود على ارض الواقع ولا لا. فخش شوف مثلا، قول لهم ابعتوا لي اللينكات بتاعتكم، خش دور عليها وابحث عنها، اسال شوف لو في ديزاينرز شغالين فيها، اسال عن الشركه نفسها. يعني خد حريتك عشان تبقى مطمن انت شغال في مكان، يعني مطمن ان هو هيقبضك في اخر الشهر، مطمن ان هم مش هينصبوا عليك ما الى اخره. وحقيقي ربنا يسترها علينا. والرساله اللي بعد كده معانا من يوسف ناصر، ويوسف كاتب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخبار حضرتك يا استاذ احمد؟ هو حصل معايا مواقف كتير جدا بس اهمها اني كنت رافع شغلي وفي شركه كلمتني وقالوا لي هتاخد كام؟ قلت لهم 4000. قالوا لي احنا هنديك 5. الحدايه ما بتحدفش كتاكيت يا صديقي. يا عم دول بيفصلوا معانا يا عم. 5 ايه؟ انت صدقت؟ يعني هي باينه، يعني في حاجات كده بتكون باينه من الاول، بس يعني حصل خير حصل خير حصل خير. كنت طاير من الفرحه وقشطه معاكم يا جدعان واشتغلت وكانت ناس جميله، بس اكتشفت بعد حوالي اسبوع ان هم نصابين. ما طبيعي. انا عايز 4 خد 5. انا نفسي بقول يعني احنا بنتكلم انا عايز كذا فهم بينزلوا مش بيطلعوا، ففكره ان هم طلعوا دي كفيله لوحدها انها تخليك تقلق يا يوسف يعني. فحصل خير حصل خير. المهم ان هو كاتب اكتشفت بعد حوالي اسبوع ان هم نصابين وكل شهر بيغيروا التيم كامل ومش بيدي لحد فلوسه اصلا، والناس اللي كان بيجيبوهم كان بيدخلوا لكل واحد فيهم بص ده معانا من زمان وقديم، فبتحس ان انت لوحدك بس اللي جديد والناس التانية شغالة من فترة كبيرة عادي جدا. وبعد حوالي اسبوعين او 3 المعاملة اتغيرت واصل الشركة كانت واقعة ولسه بنحاول نقوم وهتصبروا في المرتبات وممكن تاخدوا شهرين او 3 مع بعض. مفيش الكلام ده ما بيحصلش، ما ينفعش تصبر اصلا، حقك ان انت تاخده اخر الشهر، وحاجة قمة المهزلة. وبعد معاناة كبيرة جدا جدا قدرنا ناخد الفلوس بعد تهديدهم ان احنا هنعمل محضر ومعانا كل حاجة عنهم وهنفضحهم، والحمد لله عدت على خير. بصوا والله القصة ديت يا يوسف بتفكرني بحاجة حصلت معايا برضو. الشركة كان يعني بعد بحث طويل كده برضو اكتشفت بعد اسبوعين تقريبا ان هم اصلا اوريدي في الموضوع ده من 2019 واحنا ساعتها كان حصل معانا الموضوع ده في 2024.
و اوريدي كان قبل كده باسامي تانية من مناطق تانية. يعني دول مثلا كانوا جايين لنا قالوا لك احنا ايه تبع شركه في السعوديه. قبل كده كانوا بينصبوا على ناس تانية، انا اوريدي وصلت لهم ساعتها، كانوا بيقولوا لهم ان احنا الراجل ده او صاحب الشركه ده من فلسطين، مش عارف من الاردن. فهو الموضوع انت فاهم بيتوهك وبيحاول يبعتك على الراجل. لما جيت بقى انا اتكلم مع الراجل او اتكلم معاهم، هم قالوا لي ايه ان احنا موظفين زينا زيكم، مصريين بس زينا زيكم، عايز حقك روح خده من الشركه. ساعتها حطيتهم هم قدام الامر الواقع، قلت لهم انا لا اتعاملت مع الراجل ولا اعرف مين ده ولا شكله ولا اسمه ولا اصلا اضمن انه موجود اساسا. انا اتعاملت معاكم، انتوا اللي طلبتوني وانتوا اللي شغلتوني وانتوا اللي بتاخدوا مني تاسكات، ومعايا شتات واثباتات بكل الكلام ده، ومعايا داتا عنكم. ساعتها انت حددت وقلت خلاص انا لو هعمل محضر هعمله ضدك انت. كانت بنت ساعتها بدون ذكر اسماء علشان منع للتشهير، والحمد لله عرفنا ناخد حقنا. بس اوريدي لما لعبنا على الوتر الضعيف اللي فيهم تمام، واللي هم كانوا بيقووا بعض عن طريق مثلا واحده تانية كانت شرشوحه زي ما بيقولوا صراحه جدا جدا. المهم فيعني نخلي بالنا من نقاط زي كده، ان انت تعرف انت بتتعامل مع مين كويس جدا، عارف الشركه دي فين، مكانها، اسمها. برضو بالمناسبه العقود ما بتعملش حاجه. احنا عملنا حلقه قبل كده عن العقود، ممكن اسيبها لكم في اللايف اللي فوق. العقد كانوا عاطين لنا عقد اي كلام، ما بيعملش اي حاجه ولا ممضي ولا ليه اصلا اي صحه. هتروح تقدمه فين، هتعمل بيه ايه، حطه في درجك، ولا ليه اي 60 لازمه. فنخلي بالنا من نقاط زي كده يا شباب، ان احنا نحرص قبل ما نخش الشركه ان الشركه دي كويسه. لو انت اوريدي شغال من المكان نفسه فالموضوع هنا يختلف. احنا بنتكلم دلوقتي على الشغل في الشركه ريموتلي، وربنا برضو يسترها علينا كلنا، عشان مش عارف الناس دي بتاكل حقنا ازاي بجد والله. يعني ده شهر كامل، يعني مش بس بيضحك عليك في بروجكتايه، دي شركه بشهر كامل. ربنا يعافينا. والرسالة اللي بعد كده معانا من محمد أحمد، بيقول فيها: هو أنا حاليا لقيت بوست على الفيسبوك مطلوب مصمم جرافيك، ودخلت على رقم الواتساب وتعاملت مع شخص وبعت لي ريكورد بيقول لي إنهم شركة من الإمارات، وبعت لي صفحة الانستجرام بتاعتهم وقال لي اختار أي بوست من الصفحة وعيد تصميمه بذوقك وطريقتك، زي تيست قبول كده. حابب استشيرك، هل اتفق معاه ان التعامل يكون على منصه زي مستقله مثلا، ولا ايه رايك؟ والله سؤال لذيذ جدا يا محمد. حقيقي يعني لو هقول لك، هو بالنسبه لفكره مستقل فهو اوريدي ميزه المواقع الفريلانس بشكل عام ان العميل نفسه بيسيب فلوس اصلا في الموقع، وانت بتبدا تشتغل بناء على ان فلوسك مضمونه عند الموقع. هو مشكلته ان هو بياخد منك 20% مثلا او نسبه من الفلوس، ايا يكن ايه النسبه على حسب كل موقع. بس انا بنتكلم على فكره ان انت ضامن نوعا ما حقك شويه، انت فاهم قصدي؟ بس طبعا الاحسن ان انت تتعامل كفريلانسر، لان ده يعني ال 20% دي انت اولى بيها. اوريدي في حد كان اتكلم في النقطه دي قبل كده سالني عليها. يعني الاحسن ان انت تضمن حقك من خلال عربون، الاحسن ان انت تضمن حقك من خلال شخص موثوق تعرف تاخد منه حق وباطل، علشان خاطر ما تلبسش في الاخر. بس كده صديقي. والرساله بعد كده معانا من سي باكي، كاتب فيها قال لي هيعطيني $3000 مقابل عمل لوجو، وعندما عملته قال لي ارسل لي $30 واكتشفت انه نصاب، لكن الحمد لله لم ارسل له المال. طيب بص، هو المشكله هنا ان انت ما اخدتش عربون. $3000 هو بيطمعك، هو نصاب اوريدي بيتعامل يا اما ان هو يطمعك في الحاجه نفسها ان انت بص ده انت هتاخد مبلغ كبير، او ان هو يلعب على الاحتياج بتاعك ان انت هتحتاج شغل فاللي هو تعالى انا هوفر لك الشغل. هو بيلعب على حاجه في نفسك انت من جوه، فهو هنا لعب على الطمع. فهو بيقول لك $3000 وتقول له تمام ماشي مفيش مشكله صباح الفل، ابعت لي نص المبلغ كعربون عشان انت هتدفع $3000. خلاص ابعت لي $1500 كعربون عشان ابدا اشتغل معاك. ساعتها صباح الفل انت خلصت اللوجو غصب عنه، هيدفع لك بقيه المبلغ علشان يعني ياخد اللوجو بتاعه عشان خاطر فلوسه ما تضيعش عليه. فالحته دي احنا اتكلمنا برضو فيها في حته ايه، في حته احذر العد الالكتروني تقريبا. نركز بقى في النقاط اللي زي كده ان احنا ناخد عربون يا شباب. العربون ده مهم وحقك يعني ما تخلوش يحسسك اللي هو انت طالب حاجه مش بتاعتك، لا ده حقك وكل الناس بتعمل كده وده الطبيعي. لو حسسك ان ده مش طبيعي او ان هو لا مش هينفع يدفع عربون، قول له بالسلامه والقلب داعي لك. يعني على راي المثل المشهور اللي بيقول يعني حرص من النصاب، يعني حاجه معروفه جدا. وبرضه حرص ولا تخون، يعني هو اوريدي كلها في الحرص، فانت تحرص من خلال العربون. لا هو هيخسر حاجه طالما هو اللي جاي لك فخلاص انت ايه مشكلتك، روح ادفع لي فلوس، انت كده هتدفع لي اخر الشهر لو شركه، او لو انت هتدفعها لي اخر البروجكت او اخر الشغل اللي ما بيننا، فانت كده دافع. ايه اللي هيزعلك لو دفعت نص المبلغ في الاول؟ ادفع نص المبلغ يا صديقتي عشان نبدا شغل مع بعض وبس كده. والرساله بعد كده معانا من مينا عماد، وكاتب فيها: حد قال لي محتاج يعمل فلاتر
على الصور، كان 6 صور عملتهم وكان شكلهم حلو وجودتهم حلوه، راح قايل لي الشغل ده وحش ومش هديلك الفلوس وعمل لي حظر. نصيحه انك تاخد الفلوس قبل ما تبدا او تحط علامه مائيه. دي حقيقه والله يا مينا، فكره ان انت تاخد عربون ده شيء منتهي منه، ده خلاص، ده احنا كل مصممين بناخده عربون على فكره. لو انت حاسس ان هو مثلا ممكن تخسره فيها، فلو انت خسرته اوريدي اعرف ان هو نصاب، فاللي هو المفروض ما يكونش عنده مشكله خالص من حته الفلوس. بالعكس لو هو باين ان هو مثلا بي يعني عنده بذخ ان هو يحول فلوس، واللي هو صباح الفل دي فلوس يعني عادي مفيش مشكله، ممكن يحول لك المبلغ كله بدل ما يحول لك ال 50%. لكن مش معنى كده اللي هو انا ثقه اللي هو ده احنا عنينا خالص بس بعت لي برده نص المبلغ. لو انت جامد كده ابعت لي المبلغ كله طالما انت حد جامد كده مفيش مشكله، حول لي المبلغ كله. ومهما كان الشخص ده اشتغلت معاه فتره طويله ما تطمعهوش، بمعنى ان انت اشتغلت معاه بروجكتين 3 بيحول لك الفلوس والدنيا ثقه معاك، ما تحسش بقى ان هو صاحبك خلاص بقى مفيش عربون، لا ما تطمعوش، انت كده بتطمعه. فكره ان انت تشتغل بروجكت وتقول له خلاص ماشي حسابه مع البروجكت اللي جاي، انا عارف ان انت عندك ظروف، ما تعملش الحته دي، في حته انت بتطمعه، بتطلع النصاب اللي جواه بمعنى اصح. فاللي هو لا، مجرد ما هتخلص الشغلانه هتاخد حسابك كامل، هتاخد حسابك كامل اللي هو بقيه العربون ده، ما كانش هبعت لك الحساب في الاول اساسا، لان ده برضو يعني ما فيهاش مشكله، طالما هو اللي جاي لك فهو اللي محتاجك، فانت حقك ان انت تاخد الفلوس كامله. والرساله بعد كده معانا من مازن، كاتب فيها في حوار الاكونتات اللي بيحطوا صور اجانب ويقول لك تواصل معايا على التليجرام، علشان التليجرام فيه خاصيه انك تمسح الرسائل او من عندك ومن عنده يعني، فبيستغلوه جامد ان هم ينصبوا على الناس بيه وبيدوا ارقام فلكيه عشان يغريك. دي اكتر حاجه تقريبا بشوفها حتى بنفسي في الكومنتات، اي جروب في جروب على الفيسبوك وساعات بيعملوا بوست مخصوص عشان يجمعوا اكبر عدد ممكن. بص يا صديقي، هو انا اتفق معاك في النقطه ديت، حته المسح ان هو يقدر يمسح الرسائل ويقول لك انت ما اشتغلتش اصلا، هي دي موجوده اوريدي. انا شغال مثلا مع شخص، فكان الشخص اللي عامل جروب واتساب عادي جدا، بس الجروب اول ما تم انشاؤه راح عامل ايه الحذف التلقائي لكل 24 ساعه. انا رفضت اشتغل غير لما الحته دي تتشال، لان هو كان الادمن ساعتها وانا كنت ممبر عادي، فاللي هو لا معلش حته الحذف دي تتشال وبعد كده نشتغل. ساعتها كانش بيرد مقابل ان في ناس تانية شغاله معايا والشغل واقف ولازم تشتغل وكده، وهو اوريدي ما كانش نصاب على فكره بالمناسبه، بس حرص، يعني قلنا في حرص من النصاب. ففكره ان انت هو الراجل مش نصاب بس حرص برضه من باب التحريص. فانا ساعتها كنت بخلص الشغل وببعته له مع الجروب اللي بيمسح، وببعت له مع الجروب التاني اللي ما بيمسحش، عشان لو جه يتكلم نقول له بص على الجروب التاني، ببعت هناك برضه. فهو لما لقى ان الموضوع باين قوي ان هو مفيش امكانيه ان هو يعرف يلعب اللعبه دي، فظبط حته الجروب ديت يعني. بس كده دي رساله وصلتني لحد دلوقتي. لو انت تعرضت لعمليه نصب ايا يكن هي غير اللي تم ذكرها، يا ريت والله العظيم بجد يعني احسبها لله كده ان انت تنصح غيرك وسيبها تحت في الكومنتات، وانا هخش اقرا الكومنتات والله كلها. ولو عندك حلول للنصب قول لنا بتحل عمليه النصب دي ازاي برضو في الكومنتات تحت، مستني اشوف كومنتاتكم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. تنساش العربون العربون العربون، ولو لسه اول مره تشوف القناه ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس، واشوفك على خير الحلقات الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.